وعن محمد الباقر عليه السلام رضي الله عنه قال: لا يظهر المهدي إلا على خوف شديد من الناس، وزلازل وفتنة وبلاء يصيب الناس، وطاعون قبل ذلك، وسيف قاطع في العرب، واختلاف شديد في الناس، وتشتت في دينهم، وتغير في حالهم، حتى يتمنى المتمني الموت صباح مساء من عظم ما يرى من كلب الناس وأكل بعضهم بعضا. فخروجه عليه السلام إذا خرج يخرج عند اليأس والقنوط من أن يرى فرجا، فيا طوبى لمن أدركه وكان من أنصاره، والويل ثم الويل لمن خالفه وخالف أمره. ولسوف ترفع بالكرامة أمتان هي بانتظارك في المقام الطاهر، فيها رجال نصروك وإنهم من خير أنساب وخير عشائر. ولسوف ترفع بالكرامة أمتان هي بانتظارك في المقام الطاهر.